فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا وإذ قال موسى لفتاه لا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا
واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدنا فارتدنا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة وعلمناه من لدنا علما آتيناه رحمة من عندنا قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. حتى إذا لقيا غلاما قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها
حتى سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا أن يبدلهما ربهما
وأما الكتاب فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا رحمة من